مرحبا بذات الحياة FM، مرحبا بكم. التظاهرة هذه تتمثل ما هو رالي تونس، هذه الرابعة مرة معناها تقوم به الجامعة التونسية للرياضات الجوية والأنشطة التابعة. عملنا ما عملناش بحكم الكوفيد، السنة إن شاء الله قمنا بالتنظيم نتاعو وإن شاء الله تعدى في ظروف طيبة وليقة. Nous sommes contents d'être là parce qu'on a un accueil qui est fabuleux depuis qu'on est en Tunisie. On découvre des tas d'endroits par les airs, on atterrit, on a un accueil qui est chaleureux. C'est le grand plaisir d'être en Tunisie pour nous. هو هذا الحقيقة نحب نشكر الساعة أولا المنظمين هذوما الساعة اللي دعونا وحطوا التظاهرة هذه دعونا لها، ثم هذه تدخل في تنشيط المدينة من جميع النواحي، أما الناحية الثقافية والرياضية ولا حتى الترفيهية هذه. وإحنا حضورنا هنا باش نشجعوا التظاهرات هذه وماذا بنا تتكاثر. أول مرة نشوف حاجة هكا قدامي معناها c'est impressionnant، وقاعدين نستناو معناها باش نشوفوا les avions باش يطلعوا وكل شيء. Je trouve que c'est très bien fait وكي تصير حاجة لهنا معناها قريبه لنا نفرحوا برشا. Déjà فما معناها دار شباب ومندوبيه الشباب والرياضة حبوا يلموا des jeunes من دار شباب ويجيبوهم معناها باش يطلعوا هما يشوفوا، اختاروا هكا كعبات باهيين هكا ناشطين وكل شيء باش يجربوا يشوفوا باش يعملوا دوره كل شيء. عجبتني الفازة معناها comme initiative عجبتني على الاخر. Alors c'est quelque chose d'assez spécial pour nous, sur l'accueil, tout ça, sur les pistes qui sont toujours différentes. On passe de la très grande piste à la toute petite piste en sable, mais à chaque fois, ce qu'on retient, c'est l'accueil des gens. On est accueillis vraiment à bras ouverts à chaque piste qu'on a fait, et c'est vrai qu'on n'a qu'une seule envie, c'est de revenir l'année prochaine avec encore plus de machines pour pouvoir faire voler plus d'enfants. Et voilà. Et un grand merci à Radio Head FM pour l'accueil et le sourire et la communication. حاجة جميلة جدا جدا الحقيقة، وأني الحقيقة نعرف منهم شخص صديقي، واحد من المهندسين اللي يصنعوا الطيارات، من اصدقائي يعتبر معناها، فهمتني، مش من اليوم، عندي برشا نعرفه اصحابي وياه، وممكن حضرت معه حتى كي اول طيارة ورقية يصنع فيها، فهمت. فخر تونس طبعا. راهو شوف احنا الكفاءات اللي عندنا راهو من احسن الكفاءات موجودة في العالم، راهو مش نحكيو في العالم العربي، راهو في العالم، راهو الكفاءات نتاعنا قاعدين يخطفوا فيهم من المطار بصراحة، فهمت. لذلك كل كما نقولوا كل مسؤول من جهته يحاول يوفر اللازم للناس هذه المبدعين هذوما بالحق، راهو المهندسين و les techniciens، ورانا قادرين باش نقدموا اكثر بالبلاد ان شاء الله.